اصبحنا واصبح الملك لله. يعني يا ما ادري داعم السيارة ويقول لك مو انا هالنوب. استغفرك ربي واتوب اليك. هلا عيني ابو عيون. استغفرك ربي، شنو انت؟ شلونك يابي؟ لا هلا ولا مرحبا. لا عيني، شو تريدين؟ شنو الوجه الطفولي اليوم زعلان؟ لا والله وجه الطفولي. ياي شنو هذا؟ شو تريدين؟ وين الابتسامة مالتك؟ ليش زعلان اليوم؟ ضوجني داعم السيارة. يا من هو اللي ضوجك داعم السيارة؟ عانينا ما يسماش. لا تقول لي هذا؟ اي هذا، يا هذا مسوي بلاوي. تعال خليني اقول لك. لا لا، وبعد ازيدك من السعر بيت، من الشعر بيت. اي لا، هاي منين لك الاخبار؟ يا عندي هنا واتساب group الاخبار السريعة، شو تريد خبر عن اي واحد؟ ضيفيني بيه. اي عيني ما عليك. ايدك شنو ايدك؟ 299. شنو 299؟ 299 هو شنو خدمة؟ اي عيني هذا اشتراك شهري للواتساب، هذا اسمه الاخبار السريعة للحي مالتنا، واذا تريد عندنا premium. ماكو discount؟ لا ماكو، هذا discount لك، وال premium توصل لك الاخبار كل 5 ثواني، قبل الخبر ما يصير يوصل لك. خلاص اشترك. إيه؟ واحد القهار. credit ولا cash؟ credit، بعدين ادفع. نظارات اخذيها وبعدين من ادفع لك وتجيب النظارات. يا درع انا كله كاش بابا، cash. cash فيك هسه شنو بعد الاخبار؟ نجيب الكاش بعدين اجيب.